السلام عليكم، فين الاخوان؟ كلشي مزيان؟ هانين الاخوان. غنخليكم مع الرجوع للخلف والمرايه. انا راه حاضي دابا التليفون وغادي كيفاش ترجع ما تضرب حتى حاجة وراك. ثم الخوت كما كتشوفوا معنا البلاصة اللي راجعين فيها marche arrière، هنا كنتمشاو على المراية ال braquage بالقياس. خليكم الاخوان مع الفيديو. شكون كيصوني ما نجاوبش، مشكلة يعني. ال poteau الاولاني الاخوان شتيه كما كتشوفوا، الرجوع للخلف كيف ما كنقولوا هنا تدريجيا. خليكم مع الرجوع للخلف مسافة طويلة. انا غادي غير بشوية، مبغيتش نزيد في ال volume بزاف، مع كنصور لا رجعت بزاف. مزيان الرجوع للخلف، عيني في التليفون وعيني على المراية، حيت التليفون ما غاديش يعطيك 100%. شتي راه ما كيعطيش 100%. خليكم الاخوان مع براكي شوية انا نولي نطلع فوق. الاخوان المسافة اللي كنا راجعين فيها marche arrière حتى ما كتشوفوها قدامنا قبل ال balancier، كنا راجعين فيها تدريجيين بشوية باش ما تقيس حتى حاجة. غنعاودو نرجعو على الخلف، نكملو على الخلف ديالنا الخوت. الاخوان الفيديو شحال كيوصل، باقي راجعين marche arrière في البلاصة هادي هنا. غادي على ال poteau الاخر الاخوان، انا كنضرب على المراية ما المهم على البلاصة اللي رجعنا فيها. خاصك تمشي هنا بالميزان، حين كاين لاي الزيتون ومن هنا كاين البوطوات وكاين تروطوار، داكشي جديد عاد راكب. نسيت راسي وزقلت الطريق، ماشي مشكل نعاود نبراكي للجهة الاخرى. تحياتي.